اليوم جبت لكم وصفة رائعة، وصفة طبيعية وفعالة للسعال، الكحة، الألم الحلق والحنجرة، ألم الصدر، ضيق التنفس، ألم الحلق، نزلات البرد، طرد البلغم وتنظيف الرئة. واحد أحسن لي سيغو لي فابريكي نصاوبوه في الدار، عندنا ساهل وفعال وممتاز وموجود في كل بيت. علاج سريع وشفاء تام من أول يوم. رجاء بلغوا بهذا أي مريض تعرفوا لوجه الله. سلام البنات، لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. كنتمنى تكونوا في احسن حال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو تاع اليوم. تحياتي لكم كبيره جميعا فين ما كنتوا. مرحبا بكم في قناه وصفات متنوعه اللي كنقدم لكم فيها دائما جديد ومفيد، كنتمنى تعجبكم. تحياتي للجميع فين ما كنتوا داخل الوطن وخارجه. بالنسبه للناس اللي دخلوا جداد عندي القناه، كنتمنى منكم تفعلوا الجرس وتعملوا لايك وتخليوا لي تعاليق زوينه ومحفزه، وشكرا لكم جميعا. اليوم جبت لكم وصفة رائعة، وصفة طبيعية وفعالة للسعال، الكحة، الألم الحلق والحنجرة، ألم الصدر، ضيق التنفس، ألم الحلق، نزلات البرد، طرد البلغم وتنظيف الرئة. واحد أحسن لي سيغو لي فابريكي نصاوبوه في الدار، عندنا ساهل وفعال وممتاز وموجود في كل بيت. علاج سريع وشفاء تام من أول يوم. رجاء بلغوا بهذا أي مريض تعرفوا لوجه الله. وبسم الله نبدأ معكم مكونات هذه الوصفة، إن شاء الله تعجبكم. نبدأ معكم أول مكون هنايا هو العسل. كما كتشوفوا معايا ضروري يكون العسل الحر. وعندي هنايا بصلة، وعندي هنا حبة البركة. صافي. الطريقة البنات، غادي ناخذوا البصله كما كتشوفوا معايا، نحكوها وناخذوا الماء فقط. هذه هي الطريقه اللي غادي نستعملها. وكاين الطريقه الاخرى اللي بغى يقسمها على جوج وتوضعوها مع هاد المكونات تطلقوا عاد تستعملوها. المهم انا حكيتها، من بعد ما حكيتها وخرجت الماء البصل عطاتني هذا الشكل هذا. وغادي ناخذوا الماء البصل كما قلت لكم، وغادي نضيفوا عليه ملعقه كبيره من العسل على الشكل هذا. انا غادي نستعمل ملعقه صغيره، نتوما استعملوا ملعقه كبيره بحال هكا. وصفه رائعه. كما كتعرفوا هذا الجو هذا وهاد الوقيته بزاف كيكون عندهم الكحه، كنصحكم بهذه الوصفه هذه. كما شفتوا معايا نوضعت ملعقه صغيره على هذا الشكل هذا. نحركو مزيان. ونضيفو كذلك ملعقه كبيره من حبه البركه. انا راني نستعمل ملعقه صغيره، نتوما استعملوا ملعقه كبيره بهذا الشكل هذا. ونحركو مزيان مزيان بحال هكا. جربوا هذه الوصفه وغادي تلقاو تحسن ان شاء الله. بعد ما حركناها مزيان هذه الوصفه هذه نخليوها مده 4 تاع السوايع حتى يطلق هذا العسل وحبه البركه في البصله. صافي. وناخذوا كل يوم ملعقه على الريق. ممتازه هذه الوصفه هذه، وغادي تشوفوا النتيجه خلال ايام حتى ل5 ايام ان شاء الله.
اهم شيء الاستمرار على الوصفه. كتاخذوها مده ساعه تقريبا قبل الفطور. والله يشافي الجميع ان شاء الله، يشافيكم ويعافيكم يا رب. ونخليكم مع الوصفه الثانيه ان شاء الله. الوصفة الثانية هي وصفة خاصة للكحة الشديدة والربو والحساسية، يعني كل أمراض الجهاز التنفسي. هاد الوصفة هذه راها علاج طبيعي والنتيجة في وقت قصير جدا، يتراوح ما بين 3 إلى 4 أيام. استعملوها بزاف الناس من العائلة واللي كنعرفهم كاع، استعملوا هاد الوصفة هذه وبراو ولقاو استشفاء في وقت قصير جدا. بالنسبة لأصحاب الربو يتم العلاج لمدة أسبوع. هاد الوصفة هذه راها ناجحة وفعالة 100%. كما قلت لكم بزاف الناس استغناو على البخاخ إلى الأبد، لأنهم شفيوا تماما من الحساسية والكحة. وكان العلاج سريع جدا، طريقة سهلة جدا. احتاج فيها في هذه الوصفه هذه الى القرنفل كما كتشوفوا معايا المشاهدين الكرام. القرنفل راه ممتاز في العلاجات ومفيد بزاف بزاف. غادي ناخذ واحد المقدار قليل تقريبا الى 5 تاع قرنفلات بحال هكا. عود القرنفل كما كتشوفوا معايا، ونوضعوهم في الكاس على هذا الشكل هذا، ونضيفوا عليهم الماء ساخن، الماء سخون بحال هكا. هاد الوصفه هذه راها تصلح للكبار والصغار. بالنسبه لهاد الوصفه ما كنصحش بها النساء الحوامل، النساء الحاملات ما يستعملوش هاد الوصفه هذه. بالنسبه للكبار نستعملوا 5 تاع القرنفلات كما قلت لكم، 5 ريوس تاع القرنفل، وكنخليوهم ليله كامله في كاس ماء مغلى حتى الصباح، ونشربوا على الريق، نشربوها على الريق ساعه قبل الاكل. اما الاطفال فوق 5 سنوات نحتاج الوصفه، غادي نحتاجو 3 عيدان من القرنفل. كبار درنا 5 عيدان من القرنفل، والصغار غادي نستعملو 3، ونضيفو عليهم كذلك الماء ساخن كما استعملنا في الاول. نخليوهم ليله كامله، وفي الصباح نشربو على الريق كما قلت لكم. هاد الوصفه هذه راها فعاله وممتازه في العلاجات، كنصحكم بها. كاع اللي عندهم هذا المشكل هذه كنتمناو منكم تستعملوها وبارطاجيو بزاف الناس في هذا الوقت هذا مع الجو، مع بزاف عندهم هذا المشكل. وكنشكركم بزاف على التتبع نتاعكم وعلى الاشتراكات وعلى التواصل نتاعكم والتفاعل. وكنشكر الناس فيما كانوا جميعا داخل الوطن وخارجه. وبسلامة عليكم خوتي خواتاتي، إلى فيديو جديد إن شاء الله.